السلام عليكم، كي دايرين؟ ولا باس عليكم؟ ما شاء الله تبارك الله، قولوا تبارك الله البنات. اليوم البنات نهار ديال الكادوات، كما شفتوا نهار السبوع واليوم نهار الكادوات البنات. جينا ان شاء الله باش نفتحوا معكم الكادوات والهدايا اللي جاو لبنت اختي. الله يعطيكم الصحة، الله يكبر بكم والله يكبرها في طاعة الله ورسوله. ها انتم البنات بعد ما استفتهم، ها انتم البنات غنوريكم واحد لواحد. تبارك الله ما شاء الله، الصراحة تبارك الله الولاد كيجيو برزقهم والله العظيم. ها انتم كما شفتوا الحويجات، الصراحة عرام عرام. شنو هو عرام عرام. ها انتم البنات كما كتشوفوا اليوم بغيت نوريكم هاد الكادوات هادو. ان شاء الله غنبدا معكم بهاد المينطه ولا ما عرفت شنو هادي. البونجه يا البنات، هي والمخده ديالها تبارك الله عليكم. ها انتم البنات البوينجه هي والمخده ديالها. الصراحة ما كاينينش سميات البنات هنايا باش نقول لكم شكون اللي عطاها ولا شي حاجة. والبنات واخا كاينين السمية احترامات للناس، حيت كل واحد الله يعطيكم الخير، الله يجعلها لكم في ميزان الحسنات ان شاء الله يا ربي. هذه قلت ليه غنخليها حتى الاخر. هنايا مينطه ثانية البنات، ها انتم كما شفتوا، غير الا ما بغاتش تبرع بنت اختي. تبارك الله في الالوان وفي الاشكال. ها انتم يا البنات، البنات عقبال لكم كاملين كاملين، الصراحة واعرين مينطات واعرين. عقبال لاي وحده كتمنى الذرية الصالحة يا ربي في هاد العواشر، الله يفرح اي وحده ان شاء الله، واي واحد كيتمنى شي امنية الله يفرحكم كاملين كاملين. ها انتم البنات وريت لكم دابا جوج بيسات. ها انتم البنات كسيوه هذه والطاقيه ديالها، ماشي كسيوه هذا بحال ال salopette، السروال والتريكو ديالو. هنايا تاني مانطه يا البنات، صح بقى كتارو المانط قلت لها بحال الا متفقين. كاملين متفقين على المانط واقيلا. هنايا تاني المانطه تبارك الله البنات. الصراحة والله الا بغيت نفتح معكم كلشي، المهم اللي قدرت عليه غنفتحو. ها انتم حتى هادي كبيرة تبارك الله، شتوها كبيرة. هادو قلت ليها خلي الكبار، عزلي الكبار خليهم ليها، والصغار هكايا وديك الرقيوقات قلت ليه دفعيهم لشي مول الحانوت هكايا وخدي ليها شي cadeau اللي غتستافد منها. مزيان، حيت تبارك الله كاينين المانط بزاف. هادوك الكرتونات كاملين البنات راه مانط كاملين مانط تبارك الله ما شاء الله. الله يسهل عليكم كاملين الحباب ديالنا. وهذه حتى هي واقيلا مانطه يا البنات، مانطه ما شاء الله. الصراحة كاملين قلت ليه دايرين الاتفاقيات على المانط. ها انتم البنات ما شاء الله. صراحة البنات كما قلت لكم دوزنا الاسبوع زوين، واخا ما كايناش الموسيقى وداك الشيء، ولكن الحمد لله الحباب تجمعنا والعائلة تجمعات وشفنا بعضياتنا والحمد لله. هادشي اللي بغينا الحباب والله العظيم، ما بينا لا بماكله لا بتا حاجة، المهم غير نجمعوا الوجوه وصافي. هذا ما كان الحباب. قولوا لي كي جاكم الفيديو السابق البنات، جا زويون. شكرا كاملين على التعاليق الزوينين اللي كتخليوني، راه باش ما تقولوش راه ما كنقراش التعاليق ديالكم ولا شي حاجة. هذه تبارك الله البنات حتى هي عجباتني، هذه مضوبله هذه، فهمتوا؟ هذه زويونه، قلت ليه خلي لك هذه راه مضوبله. ها انتم البنات هذه غتنفعاه في البرد، مانطه واعرة وثقيله وزويونه، فهمتوا؟ المهم البنات كما قلت لكم باش ما تقولوش راه ما كنقراش كومونتيرات ديالكم، اي حاجة كنقراها يا البنات. شكرا لكم كاملين، وشكرا حتى التعاليق السلبيين. شكرا لكم كاملين كاملين والله العظيم، فضلكم البنات والحباب ديالي. كنشارك معكم اي حاجة، وان شاء الله دابا رمضان جاي ان شاء الله غنبقى نشارك معكم تاني الشهيوات، وغنرجع ان شاء الله ليوتيوب غنبقى نشارك معكم اي حاجة كانت البنات، الحلوة والحاره. هنايا البنات كضوات كما شفتوها هما الكسيوات، وهنايا تاني راه مينطه تبارك الله شحال ديال المانط. هنايا واحد الكسيوه جات واعرة واعرة، وهنايا تاني مخيطه ديالها وسميتو واحد الكاشميره. وهذه كسيوه البنات كما كتشوفوها هي، كاين اللي مغلفه البنات وكاين اللي ما مغلفش. فهمتوا؟ ها هي المانطه، كنا كنضحكوا انا واختي، قلت لها واش هادو متفقين على المانط؟ قلت لها نقسم انا وياك، وبقينا كنضحكوا هكا. المهم الله يتقبل، الله يجعل عليكم في ميزان الحسنات اللي يتصدق شي حاجة واللي عطى شي حاجة، نردها لكم ان شاء الله في ساعات الخير. عقبال لكم كاملين الحباب ديالي. راه مازال الفيديوهات البنات، ماشي مازال الفيديوهات ديال السبوع، غنوريكم بزاف نهار 7 ايام البنات كيفاش كنديروا حنايا. المهم كاينين بزاف البنات، غير بقاو تشاركوا معايا البنات في هذا علامة explore باش ديما يطلع لكم الجديد. وهنايا les couches، حتى les couches جاه cadeau، قلت ليه الصراحة هذا هو احسن cadeau اللي عطاك les couches، راه بحال الا عطاك ما عرفت شنو والله، حيت les couches البنات هو الاهم حاجة في دابا هي، حيت راكم عارفين غالي وداك الشيء. وهنايا حتى هادي سميتها couvre-lit، هي ومخده ديالها، ها انتما كما كتشوفوا couvre-lit ومخده ديالها، ها انتما تبارك الله راه كاين الخير والبركة. هنايا تاني كرتونات ديال المانط. ايوا هادشي اللي كاين البنات الحباب ديالنا، وشكرا لكم كاملين البنات. بالنسبة للناس اللي كيقولوا لي ما كيطلعوش لكم فيديوهات ديالي، عاودوا شاركوا معايا البنات في les abonnés، تابوناو معايا باش ديما يطلع لكم الجديد، باش فيما نحط شي فيديو البنات يطلع لكم، فهمتوا؟ هادشي اللي كاين الحباب، حيت بزاف ديال الناس كنتلاقى معاهم في الزنقة تيقولوا لي ناديه واش ما بقيتوش كتلوحي لينا الفيديوهات في اليوتيوب؟ بالعكس راه ديما انا معاكم حتى الموت والله العظيم، حيت نتوما حباب وغاليين عندي، وراكم نتوما العائلة ديالي الثانية. هادشي اللي كاين الحباب تبارك الله. ها نتوما الله يرزقكم الذرية الصالحة، الله يجعلها لكم في ميزان الحسنات. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. ايوا هادشي اللي كاين الحباب ديالنا. ايوا هادو هما الكادوات الحباب ديالنا، باش ما تقولوش ما شاركناش معكم الكادوات ديال لالات البنات. ها نتوما البنات ال sac، قولوا لي كي جاكم ال cadeau ديالي. هذا هو ال cadeau ديالي يا البنات. الصراحة جبت لي انايا ال sac هذا ديال الرضاعة، la trousse ديال الرضاعة والسكاته، جبت ليها السكاته وال sac، وجبت ليها تاني هاد la trousse هادي دير فيه هكايا الفيليلات ولا شي حاجة. المهم جمعت ليها هادشي، جبت ليها التقيشرات ديال التربية، ها انتما كما كتشوفوا جبت ليها la robe، دابا نوريها لكم البنات. ها انتما التقيشرات البنات، هاد التقيشرات، ها la robe البنات، شفتوا كنعرف نختار، شفتوا la robe اللي شريت ليها. ها انتما البنات ال cadeau ديالي الحباب، شريت ليها la robe وهاد ال sac الاحمر. اما هادو البنات لا جوها cadeau وجمعتهم في هاد ال sac. ها انتما ليزارات تبارك الله ما شاء الله، الله يسهل عليكم كاملين الحباب. نرجع لكم ان شاء الله في ساعات الخير. ها انتما الحباب اليازور هادو قلت لي احتفظي بهم جمعيهم طال الصيف ان شاء الله. وجاتها الرقاقه ها هي وليزار اخر تبارك الله ما شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين الحباب. قلت لها واش باقي شي حاجة اخرى؟ وهاد الكفة حتى هي راه حوايج. ايوا هادشي اللي كاين. ها انتما البنات كسيوه، جات هاد اللبسه هادي ديال الصيف هي والسريويل ديالها. ها انتما البنات.